لك عتوقي، لقيت مشروع العمر وروح الهنداوي الرعاش، وانا ما حالف بروح طير صدق. لقيت مشروع اذا اقول لك عليه تقوم ترعش رعش. سنيت انت مشاريعك كلها فاشلة وطايح حظها. انا خارج قوسين او ادنى من المشروع. اخر مرة جبت لنا مشروع ذنبونا ثلاثة ارهاب، لان كانوا مشتبهين بيك فصارت اربعة ارهاب. لكم بابا، خلي عقليتكم استثمارية. ايه، بس انت مشاريعك استحماريه. لا، هذا غير، نسوي massage center بس قط وبرم. اي الله الله ويدك، احنا نقعد ندلك انا وعلولي، وانت قاعد على الكاشير تلم فلوس. اقعد راحة بابا، هذا المساج رجس من عمل الشيطان. تتذكر من رحنا سوينا مساج يم هاي الصينية؟ عود قلت لها اريد تسوي لي مساج يعني overhaul، كانت ترد علي بالصيني ين شن ين تو. كان انا اخذت الخاولي طلعت، حسيتها مثل غلطت علي. ولكم غمان، هاي ايش بيكم؟ هذا مساج مو حقيقي، انما عبر الشبكات التناسل الاجتماعي نعلن عن حاجتنا الى زبائن ونسوي عرض لفترة معدوده. نسوي مساج من السرة وفوق واخذ الرجال ببلاش، ومن يدخل على الخاص نقول له دز لنا كارت ابو ال20، اول ما يدزه نحمسه ب block او ناخذ الكارتات نبيعهن لتيسير فايبر. اي، هاي خوش فكرة.